يلا عبد الحي. ايه ماشي معلم. لما بيصير حادث سير مع الجنود الامريكيين برات القاعدة، مين بيتدخل بالقضية؟ في بالقاعدة مستشفى وفريق اسعاف. لما بيصير اي حادث مع حدا من عساكرهم بينقلوا جرحاهم بسيارات الاسعاف تبعهم على المشفى تبعهم. عملنا حادث سيارة، في جندي منا مات، بدنا تبعتوا سيارة الاسعاف. سيارة الاسعاف يلي بتغادر القاعدة بالحالات العادية بترافقها سيارة مصفحة. انزل على الأرض، لا تتحرك، على الأرض، يلا. امشي امشي لبرا. انزل لتحت جوني. حدا منكم بيعرف تركي؟ معناتها خلينا نقتلهم كلهم معلم. الرجال يلي ما بيعرف تركي ما بيفيدنا. أنا بعرف شوي. بدكم تدخلونا على القاعدة تبعكم وإلا رح تموتوا كلكم. لما بتكون حالة إسعاف بتقدروا تدخلوا من الباب وما بيوقفوكم من شان يفتشوا السيارة. لما بتنفتح سيارة الإسعاف رح ينفضح كل شيء. بعد ما نفوت على المستشفى رح نكون بحاجة لدعم. كفي بدون ما تهدي السرعة. لازم نوقف لأنه ما بيفتحوا الباب. عند اللزوم بتوقف بآخر لحظة، لا توقف أبداً. افتحوا الباب بسرعة، لك عم يموتوا، قلت لك عم يموتوا.